أصدقائي صديقاتي، شلونكم؟ أخباركم؟ اليوم جبتكم فيديو جميل جدا، واجينا إن شاء الله نريد نتسحر برا وبمطعم تراثي جميل يخبل. حبيت أراويكم الشغلات، شوفوا شلون شغلات تراثية تجنن. طبعا مطعم شباب بغداد بالوزيرية. وهنا باعوا حوري شنو تسوي. أصدقائي إن شاء الله يا رب اليوم تستمتعون ويانا بهذا الفيديو، خليكم ويانا. حوري سلمي على المتابعين. بنات حتى مخلين حتى الدجاجات حتى يسوون التراث العراقي، خطية قاعدين. حوري يا أصدقاء شوفوها هنا متونسة اليوم هنا. شوفوا شلون صاعدين تروحين للألعاب. اوقفي اوقفي أنا هسه أجي وياك. أصدقائي حاطين هيجي غرفة بها ألعاب بسيطة للأطفال، وباعوا حوري هنا جت فرحانة. أني طلعتي أفرح بيها وأكيف إذا حوري فرحانة. يلا حوري يلا شوفوك المتابعين. هاي شنو حوري حياتي. وأخذت يا أبو اللون كلش عجبني حتى آخذ الحوري لغرفتها. يلا العبوا هنا، هاي الغرفة للأطفال يلعبون بيها، وإحنا نروح نقعد على المود نتسحر. حلوين قعدنا على الميز، وهاي الأغراض اللي اشتريناها بس ما راويها لكم هسه بالبيت. أصدقائي نزلت البيتزا مالتها الجميلة. حوري شنو أنت متونسة اليوم؟ باعي والله باعي لي. حبايبي هذا أبو السحور والأجواء اللي تجنن. تجنن. هاي اجينا حتى ناخذ البوفيه، ان شاء الله ناخذ السحور مالتنا وعلى الخبز ما شاء الله والمي. وهسه اكيد راح اصور لكم كل البوفيه مالتنا لليوم. طبعا عذرا اذا صوتي ناصي لان الناس هوايه. شغلاتهم كلش حلوة وتجنن. هاي هنا المربايات والعسل وراشي. هنا خلونا المقبلات. شوفوا حبايبي العسل، هاي روبة لو قشطة ما أدري بس روبة. هاي المخالم كلها. شوفوا الأجواء تجنن تجنن. إن شاء الله اليوم هذا الفيديو يعجبكم يا رب. هاي شغلات هنا أبو تيتا، وهنا هذه البيتزا، هنا فطائر، وهنا مناقيش مناقيش هاي المناقيش، وهاي الصاجية الفراي. يمكن هي مخالم، انواع المخالم عندهم، والعروض. وبورك خلالك اخذي بيضة، وهاي البيض السلك. هيجي يخبل واجواهم تجنن تجنن. وهاي شوربة، الله يرزقهم يا ربي، كلش حلو مكانهم. يا بنات يا شباب اللي سووها إن تجنن، عاشت ايدهم. اخيرا رجعنا عليه. دقيقة من يوجعني. ميز لملمنا غراضاتنا وجينا، هسه اكيد راح نكمل نطلب وراويكم. هاي كملت السفرة مالتنا، وشوفوا ايش قد حلو وترتيب. وهاي خالي لكم بيها اشكال، انا صورت لكم البوفيه طبعا. وهاي هنا المخالة وسحور كلش حلو، اجواء تجنن. كملنا السحور والحمد لله. خلينا نشوفكم هذني طيور الحب اللي مخليهن يخابلون، حبيت اراويهن لكم. طبعا الاشياء هنا والديكور يجنن، كله تراث بغدادي. اللوحات اللي خاليها تجنن تجنن، وفد اجواء كلش حلوه. هسه احنا راح نطلع واختم الفيديو مالتي وياكم، واقول لكم لا تنسوني باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس. دمتم في رعاية الله وحفظه، في امان الله.